طيب صلي على الحبيب قلبك طيب. ده كان نص فرخة. انا بجيب الفراخ اشيل الصدور لوحدها، الجناح بجزء من الكتف لوحده، الدبابيس لوحدها، الصفحة لوحدها. انا طلعت كيس الصدور ده، قلت اعمل شوية بانيه يقعدوا ايه غدا وعشاء، وهو يوم يمشي بفضل من الله يعني، وفي الاول والاخر دي نص فرخة. حاولت اخليهم، الواد قال لي يوم هاتي اعملهم لك، بوظهم لي الواد الصغير اللي ورا المستخبي ده. رحت ماسكه المقص قصقصته. هعملهم بقى معاملة الشاورما. صلي على الحبيب قلبك يطيب. انا اسمي سمر، بعمل ميزانية يومية اسبوعية. ميزانيتي بتبتدي من اول 200 جنيه لحد كل الاسعار بقى اللي بيجي لي 5000 4000 2000. بحاول اعمل ميزانيات كلها اللي بتجيلي. اكيد بتاخر عليكي شوية بما اني انا مش قاعدة افجر الميزانيات على طول، بس والله مش بنساكوا. هعمل لكم كل الميزانيات اللي انتوا طلبتوها مني. الناس اللي بتتصل بيا على ماسنجر، يا جماعة انا ما بردش على ماسنجر لا راجل ولا ست. اكتبي ميزانيتك في كومنت وانا ان شاء الله مش هنساكي. هعملها لك، بكتبها عندي في ملزمة المهام كده، وهعمل لكم والله كل الميزانيات. تعالى اقول لك انا عملت ايه بقى في الصدر الفراخ او نص الفرخه اللي انا شندلتها دي. مسكتها خرطتها بالمقص زي ما انت شايفه كده، قطع كبيره على صغيره. وبعت الواد جبت ب10 جنيه زيتون مخلي. الزيتون المخلي اللي في السرجه بيكون احسن كتير من اللي في المحلات. اللي ب10 جنيه بيديكي بمقام 20 جنيه. انا جبت ب10 جنيه من السوبر ماركت، اداني والله 5 6 زيتونات. انا جبت الشويه دول قد كف ايدك ب10 جنيه. بمسك الزيتون اقسمها على اتنين ومخليه، بكسرها كده على قد ما اقدر. وادي الفراخ، والله والله اللي انت شفتيهم في اول الفيديو ما زودتش عليهم، عشان في واحده بصورة هتطلع تقول لك لا انت زودتي، مش ده اللي شفناه في اول الفيديو. لا يا شملوله، انت وهي هو اللي انت شفتيه. قطعتهم مكعبات، خرطيهم بقى. انا صراحه بعمله اقل من عقله ايديا عشان احس ان هم كتار بقى. وهزود عليهم شويه تريكات كده حلوه هتعجبك ان شاء الله. وهعمل صينيه غدا او عشاء على حسب الوقت اللي انت بتاخديها بيه. معلقتين من العسل الاسود، حطيت عليهم شويه خل، ملح، كمون، 7 بهارات، فلفل اسود طبعا. بس عايز تحطي كاري او كركم تعزيز اللون حطي، بس العسل الاسود بديل الصويا صوص عشان يديني اللون اللي انت هتشوفيه قدامك ده. وهنزل عليهم بقى بكل التوابل اللي انا قلت لك عليها. والله لا تاكلي شويه فراخ وتوم طبعا ما تنسيش الدوم في وريحه في حياتك. محدش هيقولك على تركه العسل دي غيري. اول واحده جرب العسل الاسود في تتبيله الشاورما. معلقتين كبار من الزيت يسخنوا، هنزل بيهم في الفراخ. ومن الناحيه التانية رحت مطلعه كيس المرقه ده، قلت اعمل بيه الصينيه. ونص كيلو لبن، كيلو لبن المتاح عندك اعمليه. وجبت كمان ب20 جنيه جبنه موتزاريلا، جبتها برضو من السوبر ماركت، بجيبها واحطها في الفريزر. انا ما كنتش جايبه ب20 جنيه للامانه، انا كنت جايبه كيس كيلو كان ب90 جنيه، وكان اول مره اجربه من عربيه القوات المسلحه. وعملت الكيس الكيلو ده على 5 اكياس. الزيت سخن، نزلت بالشاورما اديها لون، ميتها تنشف، تتشوح على الناحيتين كده وتاخد لون حلو. هقوم نازله ببصلتين كبار، عليهم قرنين فلفل رومي وواحد فلفل سبايسي. عندك بقى فلفل الوان حطي، والله ما عندكيش خير وبركه. بس الفلفل الالوان للامانه بيخلي طعمها حلو جدا جدا، وبيرمي بقى معاكي كميه حلوه وتسكيره. وبصي يعني هتبقى صينيه محترمه. انا بالنسبه لي عملت شويه الفراخ والفلفل والبصل دول، عملت بيهم صينيه كبيره قوي ما شاء الله. عجبت العيال، دخلت الفرن نص ساعه من تحت و10 دقايق على الشوايه او اقل كمان. صلي على الحبيب قلبك يجيب. قولي لي تعملي الصينيه القمر دي بكام؟ والله بنص فرخه عملتها، ونص كيلو لبن، وكيس الشوربه اللي انت شفتيه، وشويه بصل وفلفل لميت بواقي التلاجة بقى وعملتها، وحاجه من ما فيش. صلي على الحبيب قلبك يطيب. النية كانت بانيه، هي طلعت في الاخر نجرسكو بشاميل، زميها زي ما تسميها. حلوه، العيال حبوها، مغذيه جدا جدا. ارجع اقول لك لو ما كتبتيش ميزانيتك اكتبيها ان شاء الله مش هنساكي. وقولي لي رايك في الكومنتات. احنا طبعا غرفناها سخنه.